اظافيري كل واحد شكل، كل واحد حجم. راح احاول اخليهم كلهم حجم واحد مع انهم قصار. حستخدم هذا المنتج اللي نحطه على لحم الاظافر حتى يصير لين ونشيله، احسن ما ننقع اظافرنا بالمي. وراح نحتاج هيك ادوات نشيل بيها اللحم، ومقص خاص باللحم مال الاظافر، وهاي قطعة السيراميك همين هسه تشوفون شغلها. نحاول ندفع اللحم على كيف بأي أداة قوية ممكن تدفع. طبعا نعقم الأدوات. هاي السيراميك اللي كانت بالمي أحك بيها الأظافر حتى ينشال أي جلد على الأظفر. استخدمت مقص خاص بلحم الأظافر، شلت كل اللحم الزايد. أنا تفرق عندي هاي الحركة، يبين الأظفر أطول، والمفروض ما تأذي هاي الحركة نهائيا، لأن هذا كله جلد ميت اللي دا أشيله. اختيارية مو إجبارية. وطبعا أنا جنت باردتهم، مرتبة شكلهم وحجمهم وطولهم، وهيك صار شكلهم النهائي. وت base coat شوية. أتمنى عجبكم.